السلام عليكم. عليكم السلام. طبعا شباب بنات، سالفتنا بها ربط، سالفتنا للجميع بها ربط على الملعب مال طوبة. اليوم راسلوني طبعا جماعه، سالفتي قلت لكم للجميع والمتابعين. موضوعنا هواي ناشدوا وقالوا يابا احنا نقول للبابا، للوالد، كذا، المسؤولين، يابا ما يقبل يخلينا نسوق ستير. اقول له ليش؟ يقول لي والله يشوفها مثلا عيب، وانا ايش كبر ايش قدي، شو اسوي؟ لبس سكيت وامشي، يقول عيب. قلت له زين، ابوك شنو؟ قال موظف هذا. قلت له ما بيها مشكله، ما بيها شيء، وهاي الرياضة هي السكيت، ما بيها شيء، عجب هيك يمنع؟ يقول ما يقبل. قال بس اكو موضوع انا تعجبت فيه. طبعا هو من احدى المحافظات الولد، ما نجيب طاري ولا محافظه. قال، قلت له المهم هم رجعت له مرة ثانيه، مرة ثالثه، ما قبل، فبدل ده يطلع. قلت خل اطلع اشوفه وين يروح، ملابس مال الرياضه. قال انا استغربت، يعني ليش رياضتي ما يحبها؟ خل اشوف يا رياضة يلعبها. رحت وراه لقيته بملعب مال طوبه، تمام. نزل ابوه طبعا للملعب، تعرفون جولين وكذا وهاي، ويركض ورا الطوبه وهذا. فالولد ابنه صاب الفضول، شاف ابنه اجى عليه، قال له شو هنا؟ قال له والله باوع عليك، حارمني من رياضتي وتمارس شنو؟ رياضته. فقال له بابا ممكن احكي؟ قال له تفضل بابا. مو ابوه شوية استجاب للموضوع، هو ابنه يلعب طوبة، هذا محروم من شنو؟ من رياضته يا متابعينا. قال له بابا انا عندي سكيت وبي تايرات واركض وامشي، رياضتي احبها. انت على هذا عمرك، مع احتراماتي لك يا بابا، قال له وش كبرك قدك تركض ورا طوبة؟ قال له زين ما تحسها عيب؟ انت رجال ايش كبرك، مرات انت معقل وتقعد بديوان، مو صحيح يا بابا؟ قال له ما تقول يعني عيب انا اركض ورا طوبة ايش كبر ايش قدي؟ قال لا بابا، هاي رياضة. قال له زين انا هاي رياضتي شنو فيها؟ هم بيها تايرات واركض، غير كل من رياضته. زين وكل من بوقته، انت في زمنك يا بابا ما في سكيت، مو صحيح يا شباب يا بنات؟ احنا بوقتنا هذا هسه مثلا هذا السكيت موجود، ليش جاي تحرمني من رياضتي؟ باوعت القصة والموضوع حلو صحيح، يعني هسه بابا ايش كبر الواحد يركض ورا الطوبه، هي ما بيها عيب، هي رياضة، مو يا متابعينا؟ رياضة حلوه، واذا طوبة يركض بيها، يعني ايش كبر ايش قد يقول له ابنه انت تركض ورا طوبة ما تحسها عيب؟ باوع الربط على الموضوع. يا شباب يا بنات، رياضة ما بيها عمر، بس مع احتراماتي عندنا شوية تخلف بالموضوع، انه ينظر هاي الرياضة وين ورياضة الطوبه وين، الملاكمة وين، ما لها اي موضوع او ربط بالعمر، رياضة ما بها عمر. فهمتون يا شباب؟ نعم. فهمتوا قصة الولد شنو؟ نعم بابا. فما لها علاقة بالعمر يا شباب بنات، ما لها علاقة الرياضة بالعمر. انتبهوا وراي، بعض صغار يلعبون طوبة، بيها شيء؟ هل تقدر تروح تقول له عيب عليك تركض ورا طوبة ايش كبرك ايش قدك، انت رجال مشيب او رجال معقل؟ رياضة. فهو حاجج، هو مو حاجج، بس هو صاب الفضول، قال له ليش يعني حارمني؟ تحياتي لكم يا شباب يا بنات، ربي يحفظكم وتفهمون الموضوع وهاي القصة القصيرة. bye.